حيث القصيد وحيث الشعر والسمر، حيث القصيد وحيث الشعر والسمر، وحيث ما ساق لي من رزقي القدر، أتيت أنشد شعرا يستضاء به في الداجيات إذا ما غيب القمر. فالشعر من عالم الأرواح جاء به قلب إلى الوحي والإلهام يأتمر. في ليلة خلتها قد عادلت شرفا مليون عام، وفيها بارك القدر، إذ شع في جوفها بدر لطلعته، كل الوجود بشوق صار ينتظر. أعددت نفسي كي أكون مطارا، أعددت نفسي كي أكون مطارا للقافيات وأرسل الأشعار، وجمعت أسراب الحروف لتلتقي كيما تشن على القلوب مغارا، وشحنتها بمشاعري وعواطفي كيما تطير وتعبر الأقطار، وتبث من مدح النبي وآله عطرا يضوع وينعش الأفكار. أنا ملء الجفون أحب طه صلى الله عليه وآله، أنا ملء الجفون أحب طه وأعشق آله وكذا بنيه، وأعشق كل ما قد جاء منه، وأعشق كل ما ينمى إليه، وأهوى خاطرا بين البرايا، وداد المصطفى قد حل فيه، وأعشق كل من إن مر ذكر لأحمد عاجلا صلى عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. هو المنقذ، وأنظارنا كلها متوجهة إليه، لذلك كان هذا الطابع في كلمات شعرائنا.